Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Alors aujourd'hui, جيت لكم فيديو جديد وفي هذا الفيديو بغيت نشارك معكم لو جو ديال روبلوكس واليوم غادي نلعبوا لو جو ديال بروخافين. Alors la première chose انا دابا دخلت اللعبه فوالا هذه هي الشخصيه ديالي مي انا غادي نبدل الشخصيه ديالي وسط لو جو. alors فوالا هو بدا كيتبدل. alors هادشي اللي لابسه انا. لا بروميير شوز اللي خاصني نديرها هي انني غادي نمشي نشري دار. الوغ كيف ما كتشوفوا دابا كيطيح الشتا وكاين الثلج ولا فوالا الارض كامله بيضاء وكتشوفوا هادشي اللي كيطيح من السما ما عرفتش واش الثلج ولا الشتا سي با. يلا خاصني نسربي داكشي علاش غادي نهز تروتينات. واو الوغ غادي ناخذ الدار كنطلع في هاد الطلعه وغادي ناخذ شي دار من هادو اللي هنايا وقيلا كلهم عامرين. نشوف إيسي ما كايناش شي دار نزيدو نطلعو حنايا كاع الفوق. كاين شي مشكل الا لقينا مازال شي دار هنا وي هادي كاينه هنايا. نمشيو ناخدو هذا الغيون فوالا يس. غادي ناخد هاد الشكل ديال الدار ناخدو هذا نحيدو التروتينات وندخلو. يلا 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 فوالا. الوغ كيف ما كيطيح الثلج يعني كيطيح الثلج الوغ دابا غادي نمشي نشعل لا شيمينه ديالي باش تسخن ليا الدار شويه نتاش كاين البرد. خاصني نوريك على هاد البوطونه الغوج اللي فوالا هي هادي فوالا. الوغ دابا غادي نطلع للفوق باش نبدل لي فيتمون ديالي نلبس اون بيجاما. واو واعر هنايا كاينين جوج ديال الناموسيات. الوغ بالنسبه لي فيتمون فوالا انا هذه هي الشخصيه ديالي. لي فيتمون غادي نشوف هنايا شي بيجاما ديال سخونه زعما باش ما يجينيش برد. الوغ فوالا فين يلا ما بغاوش يخرجوا ليا كاع الباسي. نشوفوا هنا هادو كاينين هنا وهادو هما فوالا. هنا نختار شي لبسه يكون فيها الكم باش ما يجينيش البرد. لبسوا حنايا كاع بول لبسوا هذا. واو بالنسبه للسروال نشوفوا في هادو لكن شي سروال بالكحل ما يكونش مقطع باش ما يدخلش لينا البرد. فوالا بالنسبه لاكوافير ديال لي شوفو غادي ناخد كت شوفال شينيون يا ما زوينش ناخدو كت شوفال طويل. واو تشوفوا مزيان زوين فوالا. دابا انا لبست باقي عندي الساكادو ديالي غادي نمشي نهبط لتحت وناخد واحد البواسون. الحمد لله دابا وليت كنحس شويه بالسخونيه ماشي فحال الاول كلشي البرد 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 بمعنى الكلمه البرد. ها هي الثلاجه هنا ايس كريم. شكون اللي غياخد ايس كريم في البرد؟ غير نسدو هنايا ما عندنا ما ناخدو فيه. غادي ناخد كوكا هي اللي تشهيت. نمشي ناخد كوكا ونجلس هنايا شويه نشعل التلفازه على ما نساليها نشعل لا تيلي. فوالا جلسوا وناخدو كوكا. كاين هنايا مشة فيها البرد باينه فيها البرد. نكبروا الفوتو كمسة.
برك عليا من الكوكا تيش باردة بزاف. والأوسبيتال. الأخبار. يس ما كاين حتى شي حاجة جديدة. اذا وقيلا غادي نخرج نشوف الا ما بقاش الشتا. نحل داري. ما بقاتش كطيح الشتا، يعني غادي نمشي صايي ناخد حصان. فوالا نقزو من هنا. يا هاي واحد الدار خاوية جوج كاع. يلا خواو دابا ماشي مشكل، سي با ان غران بروبليم. الوغ دابا حنا هابطين. يلا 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 غادي نشوفو شي خدمه لينا. واحد الخدمه خاصنا نداومو عليها. كنت غنتضرب لايس كوري هنايا. الوغ هنايا انا كتعجبني نخدم في هنا. وات داري محروقه. خصني نمشي نسربي نسربي نسربي. ماشي هادي، ما عرفت واش هي هادي ولا لا. لا ما عرفتش شنو قالوا لي، واش داري محروقه ولا ما عرفتش. نمشيو حنايا نشوفو صافي. هادي نشا هادي هي داري. المحلولة. ناري نسيت نطفي لها الشاميني ولا عرفتو. غير نخليها شويه. دابا غادي نرجع لداري. دابا غادي نرجع للدار. دابا نرجع للدار صافي ماشي مشكل. نخليها غير شويه. الحصان ديالي نسيتو كاع. فين هنايا بيضا. هنا. الوغ انا صافي دخلت المحل ديالي. انا ناخذ غير الجوب اللي هنا. فوالا كومسا نصغرو جيست كومسا شويه. الوغ بالنسبه للباس خاصني ندير الماء مشعول. ما خاصوش يضيع. فوالا سد عليه. نبدلو الباب باش نديرو الباس ديال اون كوافور. ضروري خاصني شي شعر بحال هذا. وي بالنسبه للباس ما عرفتش واش كاينه الشمس ولا شنو. اذا ممكن نلبس شي حاجه ديال الصيف ماشي ضروري. شوفوا هذا لا ما زوينش شويه ما بيش. شوفوا هذا هكا مش ما كاين فيه مشكل. ما كاين بيه مشكل الا خديناه. نشوف هذا السروال صافي كمسة ونتسناو نديرو غادي يشتغل. فوالا انا دابا كنخدم في الكمبيوتر. نشوف الا نشوف لا لا بروميير شوز انا خصني نصبغ شعري قبل. ما حيتش مازال ما جات تحت. وي مازال ما جات تحت. نصبغو بهاد لا كولور الباج باللون باش كاين هاد الكرسي هذا زعما هاد البلاصه كاينه بداك لا كولور. واو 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 تري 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 جولي زوين. الوغ هنايا غادي نبقى ندير اعلان. كمان كمان يلا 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 اجيو اجيو اجيو. المحل مفتوح. واو كوا يا تخشيت كاع في الطوموبيل. وات داكشي علاش خاصني نبقى داخله غير في هنا. او ماي جاد. نكتبكم هنايا عامر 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 بزاف. كم ان كمان خاصني نمشي حتى لهنايا.
نبقى غير نقز وسط الشارع. ياي طونوبيل طونوبيل طونوبيل. الا مشات ضربتني وحده مشيت. شنو؟ الو فوالا، ما كاين حتى حد يعني، صافي غنسدو. كيفاش كيتسد هنايا؟ سي با ان كون بروبليم. دابا نرجعو للدار نشوفو الا كاين تماك باش نتغداو. ولا انا قاعد تعطلت في الخدمه بزاف، داكشي علاش غادي نتسمى هذا الكاسكروت. لو غوتي داكشي اللي غنسميوه. نقز نقز وي. نقز لا من فوق لا فواتور. يلا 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 يلا. كوا هادي داري انا. تحرقات داري، تحرقات. او ماي جاد، ناري اش غندير؟ خاصني ناخد. او ماي جاد. الو تو الموند جا. او ماي جاد، خاصني نطفيها هي الاول. خاصني نحيد هادي ونطفيها. اوه الحمد لله. او ماي جاد، نشوفو هنايا. لهنا ما فيه والو الحمد لله. نطلعو للفوق الفوق ما عرف شنو. او ماي جاد، انا ما مصدقاش راه داري تحرقات. كوا وات. انا صافي طفت العافيه في كل شيء. طفت حتى هنا. نسحب لي واش باق. صاي. اوه الحمد لله. انا عرفتي كنت مخلوعه لواحد الدرجه. او ماي جاد. alors comme ça غادي نكونوا سالينا لا فيديو ديالنا. n'oublie pas de vous liker, abonner et au revoir. ciao ciao. ياي. alors خاصني نحيد الحصان ديالي. وي يلا au revoir.